إلى الزخائر وبشائر العشائر، عموا صباحا وأنعموا اصطباحا، وانظروا إلى من كان ذا نبي وندى وجدة وجدة وعقار وقرى ومقار وقرى، فما زال به قطوب القطوب وحروب الكروب وشرر شره الحسود وانتهاب النور بالسود، حتى صفرت الراحة وقرعت الساحة وغار المنبع ونبى المربع وأقوى المضجع، واستحالت الحال وأعول العيال، وخلت المرابط ورحم الغابط، وأوضى الناطق والصامت، وآل بنا الدهر الموقع والفقر المدخل، إلى أن استغينا الوجه واغتذينا الشجر واستبطنا الجوى وطوينا الأحشاء على الطوى، واقتحلنا السهاد واستوطنا الوهاد واستوطأنا القتاد وتناسينا الأقتاد، فهل من حر آس أو سمح مؤاس، هو الذي استخرجني من قيلة، لقد أمسيت أخا عيلة لا أملك بيت ليلة. أيها الشيخ، هاك الدينار، إن مدحته نظما فهو لك حتما. لقد أعطيت القوس باريها وأسكنت الدار بانيها، أكرم به أكرم به أصفر راقت سفرته كرام سفرته مأثورة سمعته وشهرته، قد أودعت سر الغنى سرته، وقارنت نجح المساعي خطرته، وحببت إلى الأنام غرته، كأنما من القلوب نقرته، به يصون من حوته سرته، وإن تفانت أو توانت عترته، يا حبذا مداره ونقرته، وحبذا مغناته ونصرته، كم آمر به استدبت إمرته، ومترف لولاه دامت حسرته، وجيش هم هزمته كرته، ومستشيط تتغلى جمرته، أصر نجواه فلانت شرته، وكم أسير أسلمته أسرته، أنقذه حتى صفت مسرته، وحق مولى أبدعته فطرته، لولا التقى لقلت جلت قدرته. أنجز حر ما وعد وصح خال إذ رعد، خذه غير مأسوف عليك. بارك اللهم فيه. أيها الشيخ، أقبل، ها قد مدحت الدينار، فهل لك في أن تضمه ثم تضمه؟ لقد استسعيت يعبوبه وأسقيت أسكوبه، تبا له من خادع مماذق، تبا له من خادع مماذق، أصفر ذي وجهين كالمنافق، يبدو بوصفين لعين الرامق، زينة معشوق ولون عاشق، وحبه عند ذوي الحقائق يدعو إلى ارتكاب سخط الخالق، والله لولاه لم تقطع يمين السارق، ولا بدت مظلمة من فاسق، ولا شك المنصول مثل العائق، ولا استعيذ من حسود راشق، وشر ما فيه من الخلائق أن ليس يغني عنك في المضايق إلا إذا فر فرار الآبق، وهل لمن يقذف من حالق، ومن إذا نجاه نجوى الوامق، قال له قول المحق الصادق، لا رأي في وصلك لي ففارق. ما أغزر وبلك والشرط أملك، وفيهما بالمثاني. بارك الله فيك. أيها الشيخ، لقد عرفت بوشيك فاستقم في مشيك، إن كنت ابن همام فحييت بإكرام وحييت بين كرام، فأنا الحارث، فكيف حالك والحوادث؟ أتقلب في حالين، بؤس ورخاء، وأنقلب مع ريحين زعزع ورخاء. كيف ادعيت القزل وما مثلك من قد هزل؟ تعارجت لا رغبة في العرج، ولكن لأقرع باب الفرج، وألقي حبلي على غاربي وأسلك مسلك من قد مرج، فإن لامني القوم قلت اعذروا،
فليس على أعرج من حرج.